التليفون من ايدك. ودولة الرئيس. خيي املي التليفون من ايدك اذا بتريد، هون ممنوع.